مساء الخير، أهلا وسهلا ببعضنا البعض بعد الفترة شوي طويلة من الانقطاع لظروف متعددة وأسباب متنوعة. لقائنا اليوم راح يكون عنوانه البنية النفسية للإنسان، ولقاءات الخميس راح تتمحور بشكل عام حول الأمور النفسية، لكن أكيد غير النفسية أيضا. ليش أخذت هذا الموضوع؟ هلا الموضوع من جهة ما سهل، موضوع علمي وما بقدر أقدمه بشكل أكاديمي لأنه ماني بكلية علم نفس ولا غيره، لكن أخذت الموضوع هدفه الأساسي بالنسبة لي بنظري هو توعية الناس على أن لا يحكموا على أحد. يعني اليوم بما أنه صار بينحكى بوسائل التواصل وبوسائل الإعلام الأخرى بيستعملوا كتير من التعابير النفسية، فببساطة بنقول هذا معه انفصام شخصية وهذا عامل ديبريسيون وهذا ما بعرف شو، بالوقت يلي يعني عذرا نحن المختصين ما بنقدر نحدد إلا بعد لقاء أو حتى أكثر من لقاء. إذن البنية النفسية، شو يعني البنية النفسية وشو المقصود فيها؟ الإنسان بنية، وفكرة البنية أو مصطلح البنية بعلم النفس المرضي ارتبط من زمان بعدة مجالات. منلاقيه بعلم الأعصاب، منلاقيه بعلم الألسنيات مع عالم الألسنيات الشهير رومان جاكسون، وصولا إلى الفلسفة، يلي الفلسفة بتعرف البنية على أنه هي مثل كل بنية مجموعة مكونة من طباع. هالطباع متوحدة مع بعضها، لكن لكل واحد لكل طبع له ميزاته خصائصه يلي بيبنيها وبيكشفها وبيعبر عنها من خلال علاقاته مع الآخرين. لكن بالنهاية هدون الطباع هن بينتموا إلى الكل، إلى الكلية الواحدة يلي هي اسمها البنية. فرويد كان أول من وصف بنية الجهاز النفسي بكتابه عن الأحلام. بيستخدم هالكلمة بأعمال أخرى، لكن أحد أكثر الاستخدامات شهرة هو المثل يلي بيعطيه الاستعارة اللي بيستعملها والمعروفة باسم الاستعارة البلورية الكريستال. بيقول إذا نحن رمينا بلورة على الأرض فهالبلورة بتنكسر، لكن مو بأي طريقة. البلورة بتنكسر وفقا لاتجاهات الانقسام إلى قطع، وبالتالي نحن ما منشوف هذه الاتجاهات، هي اتجاهات غير مرئية، لكن هي الاتجاهات محددة حدودها بشكل مسبق من خلال بنية الكريستال نفسه. فالبنية المتصدعة، البنية المتشققة مثل هي البنية البلورية، هي أيضا ما يعانيه المرضى النفسانيين. بالمقابل المحلل النفسي المعاصر الشهير جدا الفرنسي جاك لاكان بنظريته بيقول أن اللاوعي مبني تماما كسلسلة اللغة. يعني بنية اللاوعي وبالتالي بنية الإنسان مبنية تماما كبنية سلسلة اللغة، حيث كل كلمة تأخذ معناها مقابل الأخرى. مثل ما كلنا بنعرف كلمة لحالها ما إلها معنى إذا ما ارتبطت بكلمة أخرى. هذا بنشوفه كمان بشكل واضح بالأحلام يلي حكينا عنها مطولا بلقاءاتنا السابقة. ويضيف جاك لاكان أنه ممارسة المحلل النفسي لازم تكون مساوية للبنية. أولا لأن التشخيص بالتحليل النفسي مبني على مفهوم البنية، وتحديدا البنية السريرية. ثانيا لأن البنية مرتبطة بشكل قوي جدا بالرمز، وحكينا عن الرمز مطولا كمان السنة الماضية.
ويلي منذ فرويد بتحدد خصوصية العمل التحليلي. جورج أو جان ما عاد اتذكر بيرجوغي اللي هو كمان محلل نفسي مهم، استنادا لاستعارة فرويد البلورية بيقول بيميز بالتحديد بين البنية من جهة، الشخصية من جهة، والمرض من جهة أخرى، ويخلص إلى القول أنه عند الإنسان هناك بنيتين متميزتين بشكل واضح، البنية العصابية والبنية الذهانية. بين الاثنين عندنا مجموعة تسمى الحالات الحدودية يلي البنية تبعتها مانا واضحة وبشكل خاص مانا ثابتة. بيرجوغي بيصر على حقيقة أن التشخيص مفترض يعتمد بشكل خاص على تحديد تقدير نوعية القلق والعلاقة مع الموضوع، زائد الدفاعات، لحتى يقدر المحلل أو المختص يوصل إلى تشخيص البنية ويحدد إذا كانت هذه البنية عصابية أو ذهانية أو من الحالات الحدودية. مثل ما ملاحظين موضوع ما نو بسيط، وما بهالبساطة بنقدر نقول هذا معه انفصام وهذا معه هيستيريا وما شابه ذلك. التحليل النفسي المرضي، النهج السريري إذا بدكم، هو يلي بيسمح لنا نحدد البنية النفسية للإنسان. يضيف بيرجوغي أيضا أي بنية عصابية أو ذهانية على حد سواء ممكن هي البنية تتطور بتكيف طبيعي لسنوات، وممكن تصبح غير قابلة للتكيف مع الواقع مع المحيط بأي وقت، وبالتالي تتحول إلى مرض دون أي تغيير بالبنية. يعني أنا بنيتي عصابية ذهانية ممكن أعيش شكل طبيعي جدا، وممكن بلحظة ما بنحكي عنها بعد شوي انتقل من الحالة الطبيعية إلى المرض. بمعنى كمان إذا بيقرب لكم الصورة، البنية العصابية أو الذهانية هي شخص حامل الفيروس بس ما هو مصاب بالفيروس، بأي لحظة ممكن أن يصبح مريض بالفيروس. بعد هذا الشيء ممكن هذا الشخص يرجع بشكل تلقائي أو بعد علاج تحليلي نفسي أو غيره إلى حالة من التكيف الجيد، وبالتالي إلى الحالة الطبيعية. فالبنية النفسية تسمح لنا أن نتنبأ بين قوسين، حتى ما تفكرونا أنبياء، تسمح لنا أن نتنبأ بين قوسين بخطر الإصابة بالاضطرابات النفسية وشكل هذه الإصابة. البنية النفسية بتحدد مسبقا، مثل الكريستال اللي حكينا عنه، بتحدد مسبقا طريقة رد فعل الإنسان تجاه الأحداث والمواقف الحيوية. من شان هيك بتحدد طبيعة آليات الدفاع اللي بده يستعملها الإنسان، يلي هالآليات الدفاعية رح تكون جزء من أعراض علم النفس المرضي. وقت الإنسان لما حدث معين بيواجهه الإنسان وبيتجاوز قدرته على استيعابه، بنحكي عن شيء اسمه حدث صادم. الطبع الصادم بيجي من طبيعة الحدث من جهة، والبنية النفسية من جهة، زائد الذاكرة الذاتية من جهة أخرى. فإذا التقى الحدث مع بنية الإنسان وأدى هذا اللقاء إلى اضطراب عقلي أو اضطراب نفسي، بهالحالة بنحكي عن عدم التعويض. يعني الإنسان يصبح مشلول كلية، ما بيقدر يعوض عن هالصدمة يلي عاش. وبالتالي البنية النفسية للإنسان بتحدد إمكانية التعويض أو
اللا تعويض. الإنسان العادي ممكن يتصرف بشكل عصابي، يعني تكون بنيته عصابية من دون أن يكون مريض، طالما هالإنسان ما واجه حدث مؤلم إلى حد ما يتجاوز قدرته بالاستيعاب أو المواجهة ومرتبط بأساليبه بالدفاع. الإنسان بهي الحالة ما بيعوض، لأنه ما بحاجة، إنه ما عنده شيء يعوض عنه. بهالمعنى منقول نحن جميعا ما عدا بعض الاستثناءات الخاصة يلي مانا قليلة بالطبع، نحن ذوي بنية عصابية، كلنا عصابيين، أغلب الناس هن عصابيين. الصراع الأوديبي، حكينا عن الأوديب كمان ما يكفي السنة الماضية. الصراع الأوديبي بأشكاله المختلفة بشكل النواة المهمة للعصاب. فالعصاب هو تنظيم تنبع بنيته من عقدة الأوديب. الإنسان العصابي هو إنسان يعيش صراع بين الرغبات وبين الممنوع يلي بتنطوي عليه عقدة أوديب، سفاح القربة وقتل الأب. الاتحاد الجنسي مع موضوع الحب يلي هو الأم، وبالتالي القضاء على المنافس يلي هو الأب. هو مجرد تسكير، لكن بنفس الوقت هو بصلب الموضوع. كما أنه الإنسان العصابي بيتعرض للشكل المزدوج الإيجابي والسلبي لعقدة الأوديب، إيجابي باتجاه الأم وسلبي باتجاه الأب، وبالتالي الرغبة مزدوجة فيما يتعلق بكل من الوالدين. العلاقة الأوديبية بتفسح المجال للرغبات ولخيال الرغبات عند الطفل، لكن أيضا جواب الوالدين على رغبات الطفل. فالطبيعة الحقيقية للرغبات بتضل غير واعية. بالمقابل ما بنقدر نهمل الضلع الثالث من المثلث، ما هيك؟ أب وأم والطفل. الضلع الثالث يلي هو بيربط بين الأب وبين الأم. هي العلاقة بين الأب والأم هي أصعب شيء ممكن يفكر فيه الطفل. ليش؟ لأنه هي العلاقة بيشعر حاله هو إنه هو خارج هذه العلاقة، مقصي من هذه العلاقة. مشان هيك البيبيات الصغار بيحاولوا يدخلوا على غرف أهلهم بالليل ليشوفوا شو عم بيصير بالليل، يلي نحن بنسميه المشهد الأولي أو المشهد البدائي. هي العلاقة بين الأب والأم إذن هي أصعب شيء ممكن يتخيلوه، ممكن يفكر فيه الطفل، لأنه بيشعر حاله أنه هو مقصي منه، وبالتالي بيلاقي حاله بوضع مؤلم بده يواجهه مع استحالة إشباع موضوع الحب تماما، لأنه ما بيقدر يحصل على أمه كما يريد. فالأب حاضر برأس الأم إن صح التعبير، وهو الذي يشبعها جنسيا على الأقل بالمبدأ. نفس الشيء مع وجود الأم في رغبة الأب. وبالتالي تخيلات المشهد الأولي، يعني العلاقة الزوجية بين الأب وبين الأم، تخيلات هذا المشهد اللي بيعيشها الطفل حتى البالغ إذا بدكم كمان، تكشف الصعوبات اللي بيواجهها الإنسان العصابي إنه يتخيل هي العلاقة بين أبوه وبين أمه، والرغبة يلي بتنشأ عن هذه العلاقة. ترتبط عقدة الخصاء ارتباطا وثيقا بعقدة الأوديب. فكرة الإخصاء بتجي من تصور الصبي للاختلاف بين الجنسين، وهي نظرية جنسية طفولية. بتوقع هذا الحديث ما غريب عنكم، حكينا السنة الماضية. فالتهديد بالخصاء يصبح فعال نفسيا بعقدة أوديب كعقوبة لرغبات سفاح القربى والوالدين، وهذا التهديد بيولد قلق.
والقلق هو تأثير واعي بيعاني منه الإنسان العصابي بيعرف أنه هو قلق لما بيكون قلق. القلق هو تأثير واعي يعاني منه العصابي. قلق الخصاء مسؤول مباشرة إذا بدكم عن عدد من أعراض التثبيطات العصابية. قلق الخصاء هو قلق خاص حصري تماما بالعصاب، على الأقل عند الإنسان. بالمقابل أثارت مسألة عقدة الخصاء عند النساء خلافات متعددة وأحاديث مطولة. يلي سموه قلق الإيلاج اللي وصفته المحللة النفسية الشهيرة ميلاني كلاين، وبتقول انه هذا بيتوافق تماما على ما يبدو مع قلق الخصاء عند الذكور. قلق الإيلاج هو القلق يلي بينشأ عند الفتاة الصغيرة يلي هي تتوجه نحو أبوها، ما هيك؟ ما أنه الصبي تجاه أمه والبنت تجاه أبوها. هذا القلق بينشأ عند الفتاة الصغيرة بخصوص سلامة العضو المهبلي الداخلي المحتمل بتره بسبب الحجم غير المناسب لقضيب الأب. يضاف إلى ذلك عند الفتيات الرغبة في القضيب، في الاستحواذ القضيب، يلي اعتبرها فرويد على أنها النتيجة المباشرة لتصور الفارق الجنسي. العصاب بنية، هي البنية تحتل منا إن صح التعبير أكيد هناك عدد كبير من الأمراض العصابية. عندنا العصاب الوسواسي بيتميز بشكل أساسي بالوساوس أو بالإكراهات، يعني بالضغوطات. يمكن ربط عناصر العصاب الوسواسي بشيء اسمه متلازمة الاكتئاب، أو بنوبات الهلع، أو بالرهاب الاجتماعي. فالإنسان العصابي إن صح التعبير هو دايما تعبان، لأنه بيكافح بشكل مستمر ضد وساوسه أو أفعاله القهرية. تعرفوا الإنسان الوسواسي ما بيقدر ما يقوم بوساوسه، ما يقوم بطقوسه إن صح التعبير، وهذا بيولد عنده قلق. من بين هالوساوس ترتبط الأكثر شيوعا ترتبط بالدين أو بالنظام أو بالنقاوة أو بالكمال أو بمرور الوقت. الدوافع القهرية بتدل إلى فكرة القيام بعمل ما بيكون بشكل عام يمكن سخيف أو غير مناسب أو حتى محرج، لكن بيفرض نفسه بشكل لا يقاوم على الإنسان العصابي. الوسواسي ما بيقدر ما ينفذ وساوسه، لأنه هذا بيريحه، ولأنه هذا كله مرتبط بالقلق وبالتالي بالشعور بالذنب. الإنسان الوسواسي بينفذ الفعل بطريقة ما بيقدر يكبتها ولا يقمعها. من بينها ترتبط أيضا الأكثر شيوعا بعمليات التحقق بجميع أنواعها. بتأكد أنه الكهرباء مطفية، أنه الباب مقفول، أنه جرة الغاز مسكرة، وهكذا دواليك. بين قوسين على سبيل النكتة، في واحد كان وسواسي بدرجة عليا، تعب من وساوسه، قام كلف ابنه محله أنه يقوم بكل هذه الأمور يلي هو كان يقوم فيها. عمليات تحقق بجميع أشكالها، الطقوس. فالوساوس والدوافع تشتغل يلي ممكن توسيعها لتشمل الاضطرابات الوسواس القهري، تسعى تهدف دائما هذه الوساوس أو هذه الطقوس بالأحرى هدف أن تخفف من قلق الإنسان العصابي الوسواسي. 2. العصاب الهستيري. على الرغم من أنه كلمة هستيريا تشير إلى الرحم يوتيروس، فمن المفهوم أن العصاب الهستيري
ممكن كمان يصيب الرجال حتى ما الرجال يشوفوا حالهم زيادة على النساء، على عكس العصاب الوسواسي، حيث ممكن التعبير عن الصراع النفسي هو الفكر. بالهستيريا الموضوع بمس الجسد. هي الظاهرة يلي بنسميها ظاهرة التحويل أو ظاهرة الاهتداء، كما أنه يشير إلى الأعراض الجسدية بدون أي سبب عضوي، هذا هو الاهتداء. فهي مانا محددة بأي حال من الأحوال، صداع، تشنج، عمى، بكم، شلل، كل هدول ممكن نلاقيهم عند العصابة، عند الهستيري تحديدا. نفحصوا ما في أي خلل عضوي، والأطباء يلي ما عندهم اطلاع كافي على البعد النفسي والتحليل النفسي تحديدا بيحلوا هالمشاكل بإبر الكالسيوم يلي بتريح الشخص إلى حد ما. بشكل عام هالأمور بتظهر بالأماكن العامة بمبالغة أو حتى ببعد مسرحي إن صح التعبير، ومن الشائع أن نميز بهي المجموعة من العصاب الشخصيات المسرحية. هن أحيانا بيبذلوا كل جهدهم لحتى يجذبوا الانتباه، سواء بنوبات صوتية وما إلى ذلك، أو بشكل أوسع وأكبر عن طريق الإغراء. 3. العصاب الرهابي هو اضطراب سلوكي مكتسب، يعني مفهوم التكيف بالأحرى. بالعصاب الرهابي مكان التعبير عن الصراع النفسي هو المساحة أو الفضاء، مع مفهوم القرب، قرب المكان بكتير من الأحيان. القلق بيجي من موقف ما له طابع خطير من الناحية الموضوعية أبدا. هذا الموقف أو توقع هذا الموقف من قبل الشخص المعني كافي لحتى يولد عنده القلق، وبالتالي الأعراض هي رهاب، وهذا الرهاب بيخلي الإنسان يتصرف بطريقة غير لائقة أبدا. العصابي تحديدا العصابي الرهابي بيوصف خوفه بأنه هو شغلة فظيعة، مفرط، لكن ما بيتحكم فيه إلا من خلال تطوير سلوكيات خاصة نحن بنسميها سلوكيات التجنب، يعني بيبتعد عن كل المواقف اللي ممكن تولد عنده هذا الرهاب، أو بيروح باتجاه الطمأنينة، يعني بيطلب انه حدا يرافقه لما بده يروح من مكان الى اخر. عندنا كمان ما يسمى برهاب العناكب او رهاب الحشود او رهاب المكان المقفل او رهاب الاماكن العليا. يعني مثل ما نكونوا ملاحظين الموضوع واسع كتير وبيشمل اماكن عديدة. راح أعطي كلمتين سريعتين عن الذهان، لأنه هذا لحاله بده شرح. الذهان بيشمل جميع الاضطرابات النفسية الناشئة عن صراع لاوعي مثل العصابي، لكن الفرق مع العصابي أنه العصابي بيضل على علاقة مع الواقع، أما الذهاني فهو منفصل عن الواقع، ما عنده أي إصابة جسدية ممكن تسبب هالنوع من الاضطرابات النفسية. الذهاني على خلاف العصابي مانو وعيان، غير مدرك لاضطراباته أو سلوكياته غير اللائقة أو حتى في بعض الأحيان الخطرة. غالبا ما يكون الذهان من الأمراض النفسية المزمنة.
الذهان كالعصاب تحتل منه هناك عدد من الأمراض. أولا على رأسهم، لأنه هذا اللي أنتم بتتداولوه بتحطوا الاتيكيت تبعته بسهولة على كل الناس، يلي هو انفصام الشخصية. عادة الناس بتفكر أنه انفصام الشخصية يعني وجود شخصيتين. هذا من تخيلاتكم، يعني عذرا. انفصام الشخصية بيتميز بأنه الإنسان المصاب بانفصام الشخصية هو مرتبط معرض لما نسميه بمتلازمة انفصالية، يعني في تنافر مرتبط بشكل أو بآخر بالهذيان. بالعصاب ما عندنا هذيان، بالذهان عندنا هذيان. متلازمة الانفصام بتعكس فقدان الشخص للوحدة، ما بيشوف حاله وحدة واحدة متكاملة. يعني الذهاني طبعا الانفصامي الثقيل شوي إن صح التعبير، يعني إذا نطلب إنه يرسم ما بيرسم شيء وحدة مرتبط مع بعضه البعض، بتلاقيه بيرسم قطع أجسام غريبة شو من كان، لكن ما في أي علاقة بين بعض البعض. وغالبا بيستعمل جزء صغير الأعلى من الورقة والباقي بيضل هو فاضي. ما بيشوف حاله على أنه جسد واحد متكامل مع بعضه البعض، بيشوف حاله كأعضاء متناثرة، ما وصل إلى وحدة الجسد. هذا الموضوع بيظهر من خلال الغرابة. كلام الهذياني هو كلام غريب غير مترابط أو سلوك غامض، إضافة إلى ما نسميه بالازدواجية. وهذا هي علامة كتير مهمة، بمعنى المريض الفصامي يظهر عواطف أو سلوكيات تباينية ومتناقضة. يعني هون بيوقع العالم بالفخ انه في شخصيتين، ما في شخصيتين. هالازدواجية هي بتظهر على الشكل التالي: بموقف حزين بفقع من الضحك، وبموقف مبكي وبموقف مفرح ببكي. هذا التباين يلي بيخلي الناس تعتقد انه هو عنده شخصيتين. ما عنده شخصيتين، لكن عنده تناقض بردود الفعل تبعه. الانفصال، مو الانفصام بالميم، الانفصال يلي هو الإنسان بينعزل على حاله. بهالسياق يكون القلق مهم وبتحركه فكرة الانفجار أو التفكك أو حتى الفناء. الهذيان له مواضيع متنوعة جدا. بيشعر انه في مؤامرة، او بيشعر انه هو مسكون من شيطان، او عنده شعور بانه مراقب ومضطهد. فمن الافضل انه نحكي اليوم عن الاضطرابات الفصامية بدل من انه نحكي عن الفصام لسبب تعدد الأشكال الكبيرة جدا لهذه الحالة المرضية. نوع آخر اسمه المتلازمات الوهمية. الإنسان بيظهر هذيان مزمن بدون أي متلازمة انفصامية أبدا. هون منشوف أوهام تتعلق بجنون العظمة، أوهام الاضطهاد، الذهان المهلوس المزمن يلي بيظهر بشكل خاص عند النساء حول سن اليأس. بيظهر بصورة صاخبة، هلوسة سماعية متعددة، وغالبا ما بيرتبط بوهم الاضطهاد المنظم جيدا، ويلي بيبان كأنه متماسك مع بعضه البعض بشكل قوي. راح وقف هون حتى ما أطول عليكم،
الموضوع كبير، بس أنا حبيت برجع بقول أعمل نوع من توعية حتى ما نفكر إنه الأمور بهالبساطة، وبشكل خاص ما نسمح لحالنا نحط اتيكيتات على الناس، وتحديدا الاتيكيتات النفسية يلي هي تشكل أذى كتير كبير على الأشخاص، بالوقت اللي هن ما لهم علاقة بهذه الاتيكيت يلي نحن بنحطها عليهم. شكرا جزيلا لإصغائكم ومتابعتكم. أنا جاهز للأسئلة. بانتظار الأسئلة بحب أذكركم إنه إذا عندكم مواضيع بتشعروا إنه هي مهمة، لا تترددوا أبدا إنكم تبعتوا لي إياها على الفيسبوك أو على الواتساب أو بالإيميل اللي بدكم إياه، بكل الوسائل المتوفرة. من يتهم الآخرين بالأمراض النفسية ويعاديهم، هل هو إنسان متوازن؟ قولا واحدا لا. وفهمك واسع أبونا غاندي. كمان بانتظار الأسئلة بحب استفاد من الفرصة وإلكم إنه غالبا ما يطرح السؤال كيف نتعامل مع هدول الأشخاص. هلأ ما رح ندخل أكيد بالعلاج، لكن اللي بحب أقوله أسوأ شيء في الدنيا إنكم تتعاملوا معهم على أنهم مرضى. هدول يا جماعة ناس، هدول محترمين، هدول بحاجة لعطف واهتمام، لكن أبدا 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 لا يحق لنا أن نعاملهم على أساس أنه هن مرضى، وبالتالي منزيد بالعاطفة ومنزيد بيشعر فورا أنه هي علاقة اصطناعية ما حقيقية. خلوكم حقيقيين معهم واظهروا لهم حب واهتمام وحضور وإصغاء، وإذا بتحققوا هدول بتكونوا عملتوا إنجاز هائل جدا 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 بعلاقتكم مع هؤلاء الأشخاص. مدلين الجلاس: من خلال خبرتك أبونا، ما هو العلاج النفسي لحالات القلق، وكيف تتم مواجهة الأفكار المقلقة؟ العلاج النفسي للقلق هو التحليل النفسي. هلأ ممكن الإنسان يساعد نفسه بتخفيف هذا القلق إذا كان بيقعد مع نفسه بشكل دوري، بيعمل قراءة للماضي تبعه، ممكن يوصل لسبب أو أحد الأسباب يلي هي عم بتسبب القلق عنده. إذا بيوصل له يا بتنحل نهائيا يا أما بخف بدرجات قوية جدا هذا القلق. جورج بارنوتي: شكرا أبونا. سؤال: حالي لمرأة ستينية كانت مصابة بوسواس قهري للنظافة، بعد معالجة كيميائية لمدة شهر قلب الموضوع بالعكس تماما، هل هذا طبيعي؟ بالمنطق ايه، هلا الانقلاب 180 درجة او اكثر كمان، بما انه انتقلت من وسواسية نظافة الى اهمال كامل بالنظافة، في شيء ما مزبوط. ما بدي اتهم حدا يعني، بس الواحد بهالحالة اكيد انه هو لازم يدقق يشوف ليش شو صار، ما بنعرف. اكيد مو الدواء هو السبب يعني، ما بعرف يعني. لازم بهيك حالة يتم مراجعة الطبيب يلي وصف له هذا العلاج الكيميائي. شكرا أبونا على المعلومات الشيقة والنصيحة. النصيحة العامة برأيك الصلاة أو اليوغا أو الرياضة؟ لا هاد ولا هاد ولا هاد. طبعا هدول ممكن، ليش لا، يعني ما عندي شيء ضدهم، بس هدول ممكن يساعدوا مثلا على ارتخاء الأعصاب، على نوع من السلام داخلي، بس أكيد هن ما بيعالجوا هيك أمراض ما بتعالج بهذا النوع. الصراع الذي يعيشه المكرس بين أمانته للرب
وعدم الأمانة، كيف نميز بين الوضع المرضي أو الجهاد الروحي، مكرس أو مؤمن؟ التمييز بين الاثنين، بين انه هذا شيء مرضي ولا مانو مرضي، اكيد مو سهل، يحتاج الى ما نسميه باللغة الروحية هو التمييز. هلأ احد العناصر اللي بتساعد على هذا التمييز هو الى اي حد هذا الانسان بيقبل هذا الوضع. ما في انسان كامل، مو لانه هو مكرس معناتها صار قديسة مريم يعني. فهذا طبيعي أن الإنسان يتأرجح، والتجربة موجودة بحياتنا كما كانت موجودة بحياة المسيح. لكن المهم هل أنا بقبلها، بعيشها بسلام، وبحاول من خلال الصلاة الحوار مع المرشد تبعي نتقدم إلى الأمام، ولا بتوترني، تمنعني إني نام، بتولد عندي قلق. بهالحالة واحد لازم بقى يدقق إنه في شيء ما سليم نفسيا، خلينا نقول اكيد مو مرض، حتى ما افهم خطأ يعني. يسعد مساك ابونا، انا جورجيت. ما هي معالجة الخوف من غدا، وماذا تصنف الحالة؟ الخوف من المستقبل هذا يعني بدرجات معينة هو طبيعي، وخاصة اليوم يعني مين منا ما خايف من المستقبل. هلا نرجع بنقول نفس الشيء، يعني إذا خوفي من المستقبل ما بيمنعني نام، ما بيمنعني أعيش بشكل طبيعي، عادي ما نام. أما وقت اللي بيصير بيمنعني عيش بسلام، عيش علاقاتي طبيعيا مع الآخرين، وقتها بدنا ندقق نشوف شو سبب، منين نابع هذا القلق. ممكن يكون هذا القلق نابع من حرمان عاشه الإنسان بالماضي، ممكن مرق بفترة من بكرة مجهول بشكل فظيع، ما بعرف يعني. دايما بلفت انتباهكم انه هي تسمى حالات خاصة، ما في أجوبة استاندار بالمجال التحليلي النفسي، لأنه كل إنسان مختلف عن الثاني، وأي حالة بيعيشها الإنسان إلى أكثر من سبب، ما في حالة إلى سبب واحد. هذا مهم نعرفه يعني. ريما عراء، يسعد مساك أبونا. في مجال لشرح فكرة القلق من الأماكن أو فكرة الحرص على وجود مرافق دائم؟ يعني هي صديقتي ريما بدها محاضرة كاملة يعني، إضافة إلى إنه برجع بقول مثل ما كنت عم أقول من لحظة، ما في أجوبة ستاندار يعني. مهما شرحت لك هذا الموضوع يبقى إنه ما في واحد مثل الثاني. ما هي نفس الأسباب موجودة عند كل من هم قلقون بخصوص الأماكن الفارغة ولا العالية ولا المسكرة وإلى ما هنالك. ما في. مفيد داود، شكرا أبونا. كيف نتعامل مع الأطفال المصابين بنوع من العصاب؟ أولا بدنا نشوف إذا هن مصابين بالعصاب ولا لا. هل يا ترى حضرتك اللي عم بتقول إنه هن مصابين بالعصاب، ولا في حدا مختص وقال هدول مصابين بالعصاب؟ هاي واحد. 2، أي عصاب؟ لأنه ما في عصاب، في أمراض عصابية. فإذا أول شيء بدنا نحدد ونتأكد إنه هدول مصابين عصاب، ونحدد شو مرض العصاب تبعهم، وبعدين إذا فعلا هن بحاجة لعلاج فمفترض نوجههم للمعالج النفسي. وإذا هن ما لهم بحاجة لمعالج نفسي، فمثل ما كنت عم بعطي الملاحظة من شوي، بتعامل معهم بشكل طبيعي 100%، ما بتعامل معهم على أنهم مرضى. يا سايس، مساء الخير أبونا. الشخص اللي بيحب يكذب باستمرار وما بتقدر تفهم منه شيء وبيضل يلف ويدور، هذا الشخص تحت أي مسمى؟ الكاذب. عادة الكذب، ليش الإنسان بيكذب؟ وهذا أنا دايما بقول لهم للأهل وبقول لهم يا للأولاد الصغار
الكذب بينبع من الخوف من العقاب. إذا أنا بعرف إنه أهلي بقدر أقول لهم كل شيء ومستعدين يسمعوا لي مهما اللي قلته فظيع وما راح يعاقبوني، فأنا ما في داعي إني كذب. لما بعرف إنه هن أبصر شو بدهم يعملوا فيني إذا قلت لهم إني عملت كيت وكيت وكيت، بدي كذب. فبالتالي الموضوع ما هو تحت أي مسمى، بقدر ما أنه بهالحالة مفترض هو يعمل هالقراءة للماضي، ما بدها علاج، يعني بيقدر يوصل ويشوف أنه السبب ما عاد موجود اليوم. ما في حدا يعاقبه إلا اللهم إذا هو موجود بمكان في حدا فوق منه بضل بيهدد وبيخوف وصار شيء تاني بقى. مها جنادري مرجاني: ما هو الإنسان المتردد الذي لا يأخذ قراره؟ ماذا نطلق عليه؟ إنسان ثقته بنفسه ضعيفة، مو ما عنده ثقة، لأن احنا دغري بنعطي صفة المطلق للأمور، ثقته بنفسه ضعيفة. متى نميز أن لدينا مرض نفسي بالمعنى الطبي في ظل حياتنا المليانة أمراض نفسية نتيجة تربيتنا الشرقية المليئة بالأخطاء؟ يعني أول شيء صديقي، نرجع منقول إذا أنت مانك حاسس، طبعا مو أنت، يعني الشخص المعني، إذا مانه حاسس في شيء عم بيمنعه ينام، بيمنعه يعيش بشكل طبيعي، ما في داعي نعقد الأمور زيادة عن اللزوم. هلأ في أمور عادية بسيطة تعود للظروف. اليوم 3/4 الشعب السوري خايف وقلق وكلنا بنستعمل نفس الجملة، منا عارفين لوين رايحين، لوين بدهم ياخدونا. هذا أمر طبيعي يعني موجود. المهم انه الواحد يقبله بمعنى انه موجود وهو جزء من الواقع، لكن هذا لن يدوم. هذه النقطة جدا جدا مهمة. اما وقت والله بيكون في شيء عم يمنعني نام، عم يمنعني اعيش بسلام، عم يمنعني اعيش بشكل طبيعي، بروح بشوف شخص مختص وبحكي له، باخذ رأيه وهو بيقول لي اذا في مشكلة او ما في مشكلة. فايز مستريح: إذا شخص بيعيش بعالم خيالي أو يعني غير واقعي، يعني بيعيش شيء بيقول شيء تاني، كيف التعامل معه؟ هل منيح نحطه دايما أمام الواقع؟ شكرا. ما فيك دايما تحطه يا فايز، ما فيك دايما تحطه قدام الواقع، بين فترة وأخرى. لكن الشيء اللي تقدر تعمله معه حسب نوع علاقتك معه بالطبع، انه توعيه بين فترة واخرى من خلال اسئلة، بس انه يعني شو رأيك انت باللي عم بتقوله؟ هل يا ترى شو علاقته بالشيء اللي انت عم بتعيشه؟ يعني شوي وشوي على الخفيف بالقطارة مثل ما بيقولوا، عسى توصل لوقت انه هو يقتنع انه في مشكلة، وبالتالي لازم يشوف انسان مختص. مدلين الكلاس: أبونا، هل يمكن للإنسان أن يحلل نفسه؟ وهل دراسة فرويد ونظرياته وعلم النفس التحليلي قادر على مساعدتنا في تحليل أنفسنا؟ الشخص الوحيد اللي قدر يحلل نفسه هو فرويد، وبيحكي عن حاله بحرية مطلقة بكتابه لتفسير الأحلام، لأنه بيحلل أحلامه. هلأ كتابات فرويد بتساعدنا نفهم حالنا بس تساعدنا نحلل حالنا لا. يعني كتير صعب الإنسان يحلل نفسه، ما بيقدر يكون موضوعي مع حاله، ما بيقدر يوصل للاوعي تبعه بينه وبين حاله لحاله. فرويد حالة استثنائية، زلمة شو عرفتني، ربنا أنعم عليه، موهوب، سميه شو ما بدك، بس أكيد الإنسان ما بيقدر يحلل حاله. بيقدر يفهم كتير عن حاله، بيقدر يغوص كتير بنفسه، بس هذا لا يعني إنه حلل حاله. زكاء خوري: يعطيك العافية أبونا ومشكور. سؤالي لو سمحت عن ذاكرة مريض الفصام بعد المرور بمراحل العلاج والتحسن، قديش بيتذكر من تصرفاته والتصرفات اللي يتعرض لها من قبل الناس المحاط فيهم خلال فترة المرض؟
ما في حالة مثل الثانية. بعتذر، ما فيني اقول لك، لانه كمان انت عم بتقولي انه هو انشفى ان صح التعبير. مبدئيا الانفصام الشخصية من النادر جدا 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 انه الواحد يشفى، ومشان هيك الفصامي لا يتحمل التحليل النفسي. ممكن ينعمل له مساندة نفسية، دعم نفسي، لكن حتما مو تحليل نفسي. الأدوية تعطى له لحتى يعيش متأقلم مع المجتمع ضمن حدود محدودة جدا، حتى ما يضطروا أهله أنهم يحطوه بمشفى أمراض نفسية يعني. ميشيل عطلة، إذا كان الانفصام لا يعني وجود أكثر من شخصية، فماذا يسمى المرض النفسي الذي تظهر فيه عدة شخصيات مختلفة مستقلة عن بعض البعض؟ أولا أنا هي الحالة ما بعرفها، فبالتالي ما بقدر سمي لك إياها. أما والله في تصرفات متناقضة من نفس الشخص، هذا أمر طبيعي. أحيانا بيكون الشخص محب، أحيانا بيكون عنيف، أحيانا بيكون قليل أدب، بس هي مو شخصيات، هي تصرف. والتصرف الإنسان لا يعادل تصرفاته. نحن بسرعة وببساطة بنقول هذا حرامي، هذا مسيء الجنس، هذا ما بعرف شو. الإنسان، وسبق وحكينا بهي النقطة، أكبر بكتير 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 من تصرفاته. نحن نعادله بتصرفاته، وهي أحد كوارث علاقاتنا مع بعضنا البعض. جنية الأسيس الخوري، يسعد أوقاتك أبونا. ممكن نفس الشخص يجمع بين الأمراض العصابية والذهانية؟ وشغلة تانية، ما رأيك بالرأيك، هل هي طريقة جيدة لأغلب الأمراض النفسية؟ ما في حدا بيجمع الذهان مع العصاب، يا ذهاني يا عصابي، يا حالات حدودية. أما واحد ذهاني عصابي لا. ما رأيك بالرأيك، هل هي طريقة جيدة لأغلب الأمراض النفسية؟ شو هي؟ رأيك أوريك ما بعرف شو هي، يشرحوا لي، يقولوا لي شو هي، ما بعرف. هاني الداية، ممكن اعتبار القول البعد عن الناس غنيمة مرض عصابي أو ذهاني، أو ماذا يكون؟ شكرا لك صديقي هاني. البعد عن الناس بدنا نعرف ليش، وهل هو انعزال ولا لفترة معينة أنا طلع هلا ما إلي خلق شوف حدا. هلا إذا في انعزالية كبيرة بده الواحد يدقق عن قرب ليشوف، يعني الانعزالية موجودة عند بكتير من الأمراض أو الظواهر النفسية يعني. مازن عشي، يسعد مساك أبونا. اللي دائما بيحكي مع الناس بفوقية، هل بحاجة لعلاج نفسي؟ صديقي أبو فادي، ممكن يكون بحاجة إلى علاج نفسي، وممكن إنه إذا حدا بيلفت انتباهه أو مثل ما بيقولوا يعني هيك بيخلعوا الكف اللي بيصحي، ممكن يساعده إنه يطلع من القصة، يعرف حجمه مثل ما بيقولوا يعني. ميشيل عطلة، إذا هناك أشخاص حولنا لديهم انفصام، هل يجب تجاهل أي سلوك فصامي نلاحظه عنهم، أم الإشارة إليه وإخبارهم به كلما حدث؟ حتما ما بيجوز أن تشير إليه، هي مو شغلتك. أنت فيك تسمعه، فيك تحبه، فيك تحيطه. إذا صار في تصرفات خطيرة مزعجة مقلقة، أهله بقى هن دورهم أنهم يقنعوا وياخذوا إلى الطبيب النفسي. رامي حداد، ما هي الحالة المرضية النفسية التي تؤدي إلى انتحار الشخص المريض غالبا أو قتل الآخرين؟ بشكل عام الانفصاميين أو الذهانيين هن اللي ممكن أن يصلوا إلى الانتحار. بس خليني أوضح شغلة طالما انذكرت فكرة الانتحار. كلكم بتعرفوا أنه بالكنيسة أقله الكاثوليكية ما كانوا يصلوا على الإنسان المنتحر لأنه بيعتبروها قتل النفس. بسبب وبفضل التحليل النفسي صارت الكنيسة الكاثوليكية بتصلي. ليش؟ لأنه المنتحر من وجهة نظره ما عم بيقتل حاله، إنما هو عم بيختار نوع حياة أفضل.
بس للتوضيح أو وجب التوضيح. كارول شامية. أبونا دائما بلاحظ أنه المرجعية دائما بتكون لفرويد، ما تغير، ما تناقض، ما تطور الفكر النفسي، وخاصة أنه المرض النفسي ما عاد تابو. المرض النفسي مع التابو لا يزال تابو، والدليل على ذلك اللي بيطلب يجي عندي استشارة ومانو مريض نفسي بيتردد 60 مرة قبل ما يجي خوفا من انه الناس تقول عنه هذا مريض نفسي. 2، اذا سمعتيني منيح يا صديقتي كارول، انا استشهد بجاك لاكان واجتهد ببيرجوري وبستشهد دائما بأناس آخرين، لكن أسس اللي بنى عليها فرويد لم تتغير. لكن واحد مثل جاك لاكان عمل قراءة لفرويد على ضوء اللغة وأثبت أن البنية النفسية الإنسانية مبنية كبنية اللغة، وبالتالي طور فكر فرويد أكيد هذا. بس أنا ليش ما بستعمل لاكان إلا نادرا؟ لأنه فرويد وبالكاد عم بقدر وصلكم إياه، فلاكان شغلة معقدة جدا وبدها شرح طويل، وشو الفايدة يعني بالنهاية. مساء الخير أبونا، قرأت مؤخرا أننا أشخاص عاطفيين وليس أشخاص منطقيين، ما رأيك بهذا؟ وكيف أفهم أن العاطفية تتغلب على المنطق رغم ثقافتنا الجامعية أو غيرها؟ هلأ بالإنسان كالشرقيين نحن عاطفيين بدون شك، عاطفيين، وبالتالي غالبا ما تتغلب العاطفة على العقل، غالبا ما تتغلب العاطفة على العقل. حتى بالمجال الديني لما منهز الأشخاص بتساؤلات شوي جذرية بخصوص الإنجيل بتقوم لقيامة، لأنه ما بنقبل نستعمل العقل، ما تعلمنا نستعمل العقل لا بالبيت ولا بالمدرسة ولا بالجامعة ولا بالوظيفة ولا بالحياة الزوجية مع الأسف الشديد يعني. طيب، شكرا جزيلا لإصغائكم. نلتقي يوم الثلاثاء بالحديث الثاني عن الكنيسة، وشكرا جزيلا لإصغائكم ومتابعتكم.